اللهم أموت وأحيا. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. غفرانك الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. الحمد لله الذي كساني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. اللهم حسن خلقي وحسن خلقي. بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. بسم الله خرجنا وبسم الله ولجنا وعلى ربنا توكلنا.